اليوم اريد اشوف شنو باكجات داخله. والله ما فاتحها قبل، هاي قدامكم تنزيل ولا شفت تسريبات لها، بس يقولون انه رونالدو راح ينزل. يعني سمعت على التيك توك، ما قالوا، يقولون رونالدو راح ينزل. شوف رونالدو نزل، لا اخذ اختيار بوني مجاني بالاول. اوه اوه، شنو يا شباب؟ هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ ميسي البليدز 108، نيمار 107، سواريز 107، راجعين هذا ال package. والله صدمة شباب، والله العظيم صدمة. بيس حتى نوادر ما قاعد تخلي. اكيد ميسي ما حد متوقع، قسم بالله. باه باه، شنو بال package؟ شوف package برشلونة كليته. شوف ال package، يعني مو بس ميسي وهاي، ميسي، سواريز، نيمار، بوسكيت، انيستا، تشافي، جوردي ألبا. package خرافي شباب، package اسطوري قسم بالله. يعني انا انصدمت.